اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وسد الدين عن المدينين. اللهم ارزق كل مشتاق للذرية الصالحة عاجلا وليس آجل. اللهم لا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في أتم صحة وفي أحسن حال. بشكر حبايبي من داخل مصر وخارج مصر. ربنا يسعدكم ويعزكم دايما يا رب، وييسر لكم كل أمر عسير. كلكم على راسي من فوق، أمهاتي وإخواتي وبناتي. ربنا يعزكم. عايزين نبارك كده لطلبة تالتة إعدادي، واللي فرحونا بنجاحهم، ومنهم تيمية محمد توفيق، حفيد الحاجة أم معتز، اللي كان من العشر الأوائل. عايزاكم كده تكتبوا في الكومنتات، هي هتشوفوا الكومنتات وهو هيفرح جدا لما اسمه يتذكر. ادعوا له كده يا رب يكمل تعليمه كده بنفس الطريقة ديت، ويكون من الأوائل دايما يا رب العالمين. اسمه تيمية محمد توفيق، من العشرة الأوائل. عقبال كده أولادكم وأولادنا جميعا يا رب العالمين، نفرح بهم كلهم وييسر لهم كل أمر عسير يا رب العالمين. النهاردة بقى يا حبايبي الفيديو دوت تقدروا كده تقولوا عليه فيديو ايه؟ تعليمي. انا عملت المحشي في قناتي كتير كتير كتير، بس المرة دي حابة اعمله لبناتي واخواتي الصغيرين اللي هم لسه متجوزين جديد، وعايزين يعرفوا ازاي خلطة المحشي ما بتبقاش فيها مية. زي ما انتوا شايفين كده في بداية الفيديو، انا كنت الطماطم سويتها على النار كويس مع بنجرايه، خليت المية بتاعتها تنشف كويس جدا جدا، وبعدين ضربتها بالهاند بلندر او ممكن الخلاط. تمام. لازم نخليها ناشفه، ما يبقاش فيها المية بتاعتها خالص زي ما انتوا شفتوها كده في بداية الفيديو. وما بصفهاش، ما بنصفيش التفل بتاعها. الطماطم بتاعه المحشي ما بنصفيش التفل بتاعها خالص خالص خالص، بنخليها ناشفه كده زي ما انتوا شايفين. وانا بحب اعمل المحشي كله ني في ني. قطعت كل الخضار، شبت وكزبره. انا بحط شبت وكزبره بس، قطعتها صغير ونشفتها برضو. وال اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. والرز طبعا غسلته ونشفته برضو، ما كانش فيه ولا نقطة مية. حطيت توابل ملح وفلفل وكمون وكزبرة ناشفة، وكمان حطيت نعناع، وحطيت كمان بهارات محشي. بهارات المحشي بتفرق جدا جدا جدا، وما بتخليكيش تحطي من جواها مرقة دجاج. احنا بنقلل مرقة الدجاج. بهارات المحشي ديت بتدي طعم جميل، وبتدي ريحة جميلة، وبتدي بصراحة بتدي الطعم المزازة كده للمحشي. انا زي ما قلت لكم بحب اعمل المحشي كله ني في ني. ده بيبقى صحي اكتر. وبنحط شوية زيت طبعا، وقلبت الخلطة كويس وسبتها كده على جنب. طبعا انا مش هعمله من غير لحمة ومن غير اي حاجة. عندي ربع كيلو لحمة مفرومة كانت باقية من اللحمة بتاع العيد، وبالمناسبة اللحمة ديت جملي. تمام. حطيتها كده، بشرت بصلاية وحطيت ملح وفلفل بس. ظبطت لها الملح وحبة فلفل صغيرين. وطبعا فضلت معاها كده واحدة واحدة، هي كانت متلجة، فضلت معاها واحدة واحدة لغاية اما فكت كده ولانت. وعملتها يعني بصوا يعني الشكل اللي يعجبكم، حابين تعملها بس ده احسن شكل يعني، اللي انتوا تحطوها في قاع الحلة بالطريقة ديت. ما ينفعش طبعا كوبيبة، ما تنفعش، لانها كده كده هتفرش في القاع بتاع الحلة. عملتها زي ما انتوا شايفين كده زي الهمبرجر. ماشي. او على حسب بقى ما انتوا على حسب افراد الاسره، او زي ما تيجي في ايديكوا قطعه اللحمه، تيجي بالعدد زي ما تيجي يعني. بس اهم حاجه اللي انتوا وانتوا جايين تعملوا البصلايه ابشروها بالمبشره، ما تقطعهاش على ايديكوا، لازم تتبشر وتصفوا الميه بتاعتها علشان الكفته كده او اللحمه تبقى ناشفه وما تفكش منكم. ده سر برضو من اسرار الكفته. او لا، انا متعوده ان انا اعملها بصراحه باللحمه كده. يعني بتبقى اسرع بقى ما اعمل حله تانية بتاعه لحمه واسلق لحمه والكلام ده كله. لا، بحب اعمل كل حاجه في حله واحده، بتسهل عليا، وكمان الطعم بتدي طعم جميل، بتبقى متركزه يعني. ما
طعم اللحمة كله بيبقى متشرب بالمحشي. ماشي. عملتهم بقى كلهم كده في القاع، ما دهنتش الحلة اي حاجة، ولا حطيت اي فرشة ولا اي حاجة، ولا ممكن انت تخرطي شرايح بصل وشرايح طماطم. بس انا عارفة عشان متعودة اللي انا اعملها كده بالطريقة ديت، ومتعودة اللي انا اسويها ازاي، ما بتلزقش مني الحمد لله، وبتبقى كويسة. خلصتهم بقى كده كلهم بالمنظر ده. وبعدين هاجي للمحشي طبعا، يعني مش هقف طول الوقت كده، وانت برضو ريحي رجليكي من وقت للتاني، ما تقفيش في المطبخ كتير، عشان وقفة المطبخ بصراحة بتتعب وبتأثر بعد كده على على الأعصاب بتاعة الرجل. فبقدر الإمكان حاولي اللي انت تجيبي كرسي تقعدي عليه، أو تقعدي تخلي كل حاجة في الأرض كده وتقعدي، وتخلي حد يساعد معاكي برضو، اللي معاهم بنات ما شاء الله يعني، وخصوصا في الاجازه ديت يساعدوهم في شغل البيت، ما تخلوش بناتكم قاعدين كده، لا، شاركوهم معاكم في شغل البيت في كل حاجه. نازلين السوق تجيبوا خضار، خدوهم معاكم يتعلموا ازاي يتعاملوا مع البياعين، وازاي يشتروا الحاجه الكويسه النظيفه وبالاسعار الكويسه برضو، وتعودوهم اللي هم يفصلوا مع مع البياعين بأدب، يعني بأدب وباحترام، يعني تفاصل. يقول البياع يقول يا يرضى او ما يرضاش، خلاص ما تكررش السؤال تاني، سواء هي عجبها او ما عجبهاش خلاص تمشي يعني. بس لازم نعودهم برضو اللي هم ما يشتروش من اول مرة كده، اصل في ناس بتعلي السعر جامد، فلازم البنت تكون عندها وعي وتكون عندها خلفية اللي هو ممكن يعلي عليها، فهي ايه تفاصل بأدب وباحترام. دي برضو من الحاجات اللي احنا لازم نعلمها لعيالنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فرشت كده في الأول الصف الأولاني كده عملت كله كوسة، آه علشان الكوسة هي كانت أكتر حاجة بصراحة في المحشي، فحبيت أعمل رق من الكوسة، وبعد كده حطيت رق من الباذنجان، وبعد كده حطيت الكوسة تاني والفلفل بقى بعديها، لان كنت عاملة شوية رز محترمين يعني فاض منهم كتير، فنضفت فلفل تاني وحطيته. انا بعمل الفلفل ده بصراحة اخر حاجة، يعني يعتبر بعمله بالبواقي، بعد ما بخلص كل الخضار بجيب الفلفل على قد بواقي الرز اللي موجودة عندي. حابة أدعي دعوة كده لإخواتنا في فلسطين، ربنا ينصرهم ويعزهم ويكبر بخواطرهم كده، ويطعمهم من ثمرات الجنة يا رب العالمين، ويطعم شهدائهم ويرحم شهدائهم يا رب، وينزل عليهم من رحماته، وينصرهم على أعدائهم اللهم آمين يا رب العالمين، وينصر الإسلام والمسلمين في كل بقاع الأرض. ربنا يحفظ بلادنا ويحفظ الوطن العربي كله، ويحفظ كل بلاد المسلمين، ويرزق كل مشتاق للذرية الصالحة يا رب، ويرزق كل بنت وكل شاب عايزين يتجوزوا، يرزقهم يا رب بالزوج الصالح والزوجات الصالحات اللي كلهم قرة عين في الدنيا وفي الآخرة. كده حبايبي خلاص المحشي، وكانت ديت فايدة كده عندي من آخر مرة نزلت فيها السوق، الفلفلاية الحمراء الألوان ديت، فحشيتها برضو عشان تبقى تدي شكل حلو كده ايه في وسط الحلة كده. وحطيت برضو نفس التوابل اللي انا حطيتها في المحشي، حطيتها كده على مية وسبتها تغلي، وديت بقت الشوربة بتاعة المحشي. بصوا بقى سر خضار المحشي، اللي انتي تخليه على نار عالية الأول لغاية اما يغلي كده، والشوربة ترتفع، وبعد كده بعد شوية على طول تقومي موطية العين للهادي خالص، تقومي موطية العين، الخضار كده يستوي والاكل كده يستوي على نار هادية، ده بيبقى جميل جدا جدا. ما تستعجلوش، ما تستعجلوش، البنات اللي لسه متجوزين جديد، ما تستعجلوش وتعلوا العين تقولوا هيستوي، لا مش هيستوي، ده هشيط ومش هيستوي. المحشي بالذات مش عايز عين البوتاجاز يعني عالية عليه خالص، مجرد ما تغلي الشوربة وتقوم موطية عليه خالص، خليه على الهادي كده يستوي معاكي ويبقى زي الفل. بصوا بقى، والصابع بيبقى بصبعه كده، والخضار برضو بيبقى محتفظ بالخضار بتاعه، ما بيبقاش مستوي زيادة عن اللزوم، ما تسويهوش قوي يعني، برضو ما تخلوش المحشي يستوي قوي قوي قوي، ده بيبقى بصراحة في الاكل ما بيبقاش مستحب خالص، ما بيبقاش ليه طعم.
طبعا انا غرفت طبق كده وقلت اللحمه هوريها لكم ازاي، فاضطريت ان انا اغرف الحله كلها واقلبها كلها علشان اوريكم. اللي مش هنقول بقى اللحمه، لا هوريكم الكفته بتاعتي اللي في قاع الحله استوت وسواها عامله ازاي. اهو بربع كيلو لحمه مفروم، قضى يعني، بصوا ما شاء الله يعني، كل واحد خد قطعه كده وفاض منه كمان. بصوا التسويه بتاعتها في منتهى الجمال، واللسعه اللي هي واخداها ديت بحبها قوي قوي قوي، بتكون واخده لسعه كده من النار من تحت، بتديها طعم جميل بصراحه. وديت كانت الفيديو بتاعنا النهارده. ادعوا لي بقى دعوه حلوه كده اللي انا اقدر استمر، اللي انا انزل لكم كل يوم فيديو. على الله يا رب الفيديوهات بتاعتي تعجبكم. معلش يا حبايبي، الصوت اللي انتوا سمعتوه دوت كان صوت المنبه علشان اخد ميعاد الدواء بتاعي الساعه 11 بالظبط. انا كنت بسجل لكم فعلا الفيديو الساعه 11، معلش اتاخرت عليكم النهارده. ربنا يحسن ما بين ايديكم كده يا رب دايما، واللي جرب الوصفه ديت وتعجبه ما ينسانيش بدعوه حلوه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.